والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله أول درس في الدروس القناة، وإن شاء الله النهاردة هنتعلم إزاي اللي إحنا نعمل رسومات. زي طبعا ناس كتير سألتني عليها رسومات زي دي طبعا. لأن ناس كتير سألتني عليها والكلام ده كله. فأنا بعمل النهاردة الدروس دي عشان الناس كلها تستفيد. الموضوع يعني مش صعب خالص. فيلا بينا نشوف النهاردة إن شاء الله هتكون أول الصورة دي. فيلا بينا. طبعا يا جماعة احنا هنا جبنا الصورة. تمام. كل اللي احنا عملناه دلوقتي اللي احنا عدلنا في الكاميرا رو، عدلنا الألوان بتاعتها. تمام. بحيث اللي هي تكون مناسبة، بس مع البتاع، مع الصور وكده. واهم حاجة في الصور طبعا الإضاءة، وازاي تظبط الإضاءة وتكون دقيق جدا في التفاصيل، لأن التفاصيل بتفرق جدا. فاحنا ان شاء الله يعني الموضوع مش صعب خالص زي ما الناس كلها متخيلة. فاحنا بعد ما اول حاجة عملناها هنا هو تخصيص الالوان وظبطناها، بنروح على الاويل بينتنج اللي هي بنجيبها من فلتر، واويل بينتنج اهي. تمام. تظبطها بقى انت زي ما انت عايز، زي الحاجة اللي انت بتستريح لها وماشي وكده. ف تظبط بقى كل حاجة، الدنيا دي كلها خلاص. بنستخدم في الموضوع كله اتنين بس: أداة السموزنج، سموث تول. تمام. السموث تول ديت ناس كتير قوي يعني ما تعرفش يعني فايدتها. هي لها فوائد كتير جدا، بس في ناس كتير، إن أغلبية الناس طبعا ما بيستخدموهاش. فاحنا هنستخدمها النهاردة بكل اللي احنا نعمله على فرشة عادية خالص. نستخدمها. بنخلي هنا زي الأوباستي بتاعتها كده 50%. تمام. ويلا بينا، يلا بينا.